من الألم، من الجوع. الجوع هو قليل، انتم بس حسبوا. والله العظيم، والله العظيم في عندي رغيف ناشف اني فتيته في ميه، جبت ميه وفتت الرغيف وبوشته وقلت للولاد كله بوشته في ميه. انا اسمي سليم ابراهيم مسلم عصفور من عبسان الصغيره. اكل ما فيش اكل، ما فيش خالص، لا في اكل ولا في شرب ولا في اي حاجه، ما فيش. اللي بناكله كله ايش؟ مرار بنغمس بنتف الدقه، ومرار بنغمس بفلفله، ومرار بناكلها حاف. قيمه 4 شهور حسيت بالالم، وحسيت بالضعف، وحسيت بالكساح. صار معي كساح في جري، صار كساح. وحسيت صار معايا نظري، عيني صار كل الحين بني ادم بشوفه غابة هيك، سواد ناس صورته خيال يعني بشوف بني ادم خيال. خود دخلت دمرت كل شيء الي، دوري راح مسعى كيف ابدا ملك حاجه شيء بقدر عليه كله راح، كله هباء منثور.